السلام عليكم. اليوم حنسوي وصفة كوكيز من أفضل الوصفات اللي سويتها. الكوكيز مقرمشة من برا وفي نفس الوقت طرية من جوا. قبل ما نبدأ بالمقادير حقول لكم أنواع الشوكولاتة اللي استخدمتها. النوع الأول من الشوكولاتة هي شوكولاتة هيرشي. النوع الثاني من الشوكولاتة اللي هي شوكولاتة داكنة، استخدمت هذا القالب. عندنا المقادير: دقيق، عندنا سكر أبيض، عندنا سكر بني، السكر البني الرطب، عندنا زبدة مذابة، عندنا بيضة واحدة، فانيليا، بيكربونات الصودا، ملح. عندنا هنا الشوكولاتتين اللي هي الهيرشي والقالب، وحنستخدم جوز. أول شي راح نضيف السكر الأبيض والسكر البني، نضيف عليه رشة الملح والزبدة. حنخلط الآن السكر والزبدة إلى ما حبيبات السكر تذوب زي الناس. حتاخذ معنا وقت هذه المرحلة. حنخلط زي الناس، بعدين نضيف عليها البيضة ونضيف الفانيليا، ونرجع نخلط إلى ما يمتزج كل المكونات مع بعضها. ممكن المرحلة هذه تاخذ معانا شوية وقت ومجهود، لكن عشان يطلع الكوكيز معانا بالطراوة المطلوبة والقرمشة لازم حبيبات السكر تذوب عشان ما تطلع لنا الكرنش اللي مو حلو في الكوكيز. هذا قوامها في النهاية. حنستخدم مشخل عشان نشخل الدقيق. حنحط كمية الدقيق كلها وحنضيف عليها بيكربونات الصودا في هذه المرحلة عشان تخلي الكوكيز فلافي وما يدينا كتل دقيق، ما طلعنا كتل دقيق في الكوكي. الآن بالسبوتيلا حنخلط كل المكونات مع بعضها إلى ما تمتزج كل المكونات مع بعض. هذه مرحلة ضروري ما يبقى أي قطع دقيق ما انخلطت. هذا شكلها معنا بعد ما انخلطت. حنضيف الشوكولاتة، حنضيف الجوز، ونخلط المكونات مرة ثانية إلى ما الجوز والشوكولاتة ينخلط مع الخليط حقنا. هذا شكل الخليط بعد ما انخلطت كل المكونات مع بعضها. الآن في صينية حطيت عليها ورقة زبدة، وحنجيب سكوبر حشكلها بسكوبر، أو بدكم تشكلوها بيدكم. الآن حنبدأ نشكل. نتأكد إنه نعبيها، نسيب فراغات بين كل كوكيز والثانية، لأنها هي حتفرد معانا في الفرن، فما نبغاها تلصق في بعضها ويطلع شكلها في النهاية مو مرتب. فحنكور كل واحدة وحنحط كل واحدة بعيدة عن الثانية في الصينية. بعد ما ننتهي من تشكيل كل الكوكيز نحطها في الفرن، وهذا شكلها بعد ما تخرج من الفرن. لكن الآن في هذه المرحلة نحاول نسيبها أقل شيء ربع ساعة. أنا عارف إنه ريحتها مرة تشهي، لكن نسيبها ربع ساعة عشان تكون الكوكيز لما تخرج تكون طرية. بكذا نكون وصلنا لنهاية المقطع. I hope إنه عجبكم المقطع. إذا عجبكم لا تنسوا اللايك والاشتراك في القناة، واكتبوا لي في التعليقات إذا سويتوا الوصفة. أشوفكم في المقطع الجاي.